مساء الخير عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده معانا فيديو جديد وحلقه جديده معانا ومعاكم على قناتنا على اليوتيوب. يا ريت اللي لسه ما اشتركش في قناه ينزل يشترك معانا عشان يوصله كل جديد. ويلا بينا نبدا درس النهارده. درس النهارده عندنا ان احنا هنعمل لوجو لعميله عايزه تفتح محل حلو وحادق. تمام. هنا هي دخلت كلمتني على الفيس، طبعا انا لازم اشفر الاسم. تمام. عاوزة لوجو لإيه يا فندم؟ قالت لي لوجو لمحل سندوتشات ميكسات، اسم المحل مولوتوف، ونكتب تحت اسم المحل حدقها وحليها. طبعا اللوجو دوت هيتحط على المحل من فوق طبعا. تمام. على اليافطة. تمام. فاحنا لازم نعمل حاجة تشد العميل. تمام. هنبدأ نعمل ملف جديد كده. تمام. نبدأ نيجي هنا نعمل كده، نغير اللون بتاعت الخلفية، نرجع ده للون الأسود تاني، ونرجع ده كده تاني، ونبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ نشتغل. تمام. أول حاجة عندنا اسم المحل مولوتوف. نكتب هنا اسم المحل. تمام. كبر الكلام شوية بالشكل ده. تمام. بعد كده العميلة قالت هنكتب تحت حدقها وحليها. تمام. صح كده ولا احنا في حاجة غلط؟ ثواني كده خليكم معايا. هنكتب تحتها حدقها وحليها. تمام. احنا كده ماشيين صح. حدقها وحليها وكتبنا مولوتوف. تمام. هنبدأ نخفي حدقها وحليها، وهنبدأ نيجي هنا عند كلمة مولوتوف ونبدأ نشوف ايه اللي احنا ممكن نقدر نعمله يكون شكله كويس بحيث ان هو يتضاف على لوجو محل او يافطة محل. تمام. هنيجي هنا عند الفونتات العربي اللي عندي ونبدأ نشوف واحد واحد كده. عندنا هنا اللوجو دوت مولوتوف، ده برضو كويس ينفع يتحط لمحل. نكتب تحتيها هبدأها وحليها بنفس الفونت كده. مثلا فين الفونت؟ او الفونت اهو. طبعا الموضوع مش سهل كده، يعني ان احنا خلصنا اللوجو اكيد لا. تمام. فاحنا هنقفل هحليها دلوقتي. هنبدأ عند مولوتوف، هنيجي نشوف مثلا الفونت ده كويس، الفونت ده كويس، بس ده مش هينفع برضو لوجو محل. احنا لازم نعمل حاجة تكون مختلفة وتشد العين. تمام. هنبدأ نعمل سيرش على الفونتات المختلفة على جوجل. تمام. طبعا هيظهر لنا اكتر من الفونت، يعني زي ما احنا عايزين. هنكتب فونت فوتوشوب بالعربي هنلاقي فونتات كتير. طبعا هنحمل الفونت اللي احنا عايزينه. انا هنا حملت الفونت ده. تمام. وهنبدأ نعدل عليه. اول حاجة هنبدأ نعمل كده مسافة مسافة مسافة. تمام. هنيجي عند الفه اللي في الاخر ونديها برضو مسافة كده بالشكل ده. تمام. ده كده البداية بتاعتنا. تمام.
ممكن نعمل لون الفونت بالابيض بالشكل ده. تمام كده احنا عملنا ايه؟ احنا كتبنا اسم المحل. تمام. عندنا اي تعديل او اي حاجة في الفونت عايزين نبعده عن بعض شوية او نغير اي حاجة عندنا هنا، ممكن نيجي نعمل كده، هيبقى الاسم بعيد، عايزين نقرب هيبقى كده. تمام. انا بالنسبة لي مش هبعد ولا هقرب، يعني هو ده العادي، فانا ممكن اعمل كده 5 أو 10 بالشكل ده عشان يبقى مش لازق في بعض وفي فرق. تمام. هنيجي هنا بقى مولوتوف، عندنا هنا نقطتين وهنا نقطة، عايزين نعمل حاجة روشة كده شوية. تمام. هنخش على جوجل ونكتب مولوتوف. تمام. هيظهر لنا هنا لوجو مولوتوف، عندنا اكتر من لوجو. تمام. هنيجي نختار مثلا اللوجو ده او اي لوجو يعجبنا. تمام. انا عجبني دوت، هاجي اعمل له داونلود بالشكل ده، هو موجود عندي فانا مش هعمله داونلود تاني. تمام. هبدأ اخش على الفوتوشوب واسحب اللوجو. ثواني، سحبت اللوجو معايا بالشكل ده. تمام. طبعا اللوجو عليه كوبي رايت، عليه كلام كده من الموقع. تمام. فاحنا هنحاول ان احنا نسيبه زي ما هو. تمام. كل اللي علينا ان احنا هنلغي الباك جراوند بالشكل ده، وهنلغي الاسود بالشكل ده، او نسيب الاسود دلوقتي. تمام. او هنيجي هنا نحل الموضوع بشكل سريع عشان ما نسحبش وقت من الفيديو للوجو. تمام. هنا اللوجو ابيض واسود، فاحنا هنسحب اللون الابيض وندوس عليه، ونسحب اللون الاسود ونعمل نفس النظام كده الحتت اللي فيها اللوجو بتاع الكوبي رايت. تمام. موضوع بسيط، مفيش اي مشكلة. تمام. خلصنا كده، هنبدأ نسحب اللوجو بتاعنا على الصورة بتاعتنا. تمام. هاجي هنا هعمل كوبي دبل لاير. تمام. وهاجي هنا هبدأ ان انا اشيل الاسود، واجي اجيب الممسحة بتاعت كلام، هبدأ اشيل كده الازازة من عندي بالشكل ده. تمام. تمام لحد هنا حلو اوي. هنيجي نجيب الأداة دي ونعمل كده بالشكل ده. حلو قوي لحد هنا. تمام. هنعمل لفة بسيطة كده للوجو بتاع الشعلة. نيجي هنا نخليها 80 بالشكل ده، وهنيجي حدد الشعلة بس. طبعا هنعمل كده. تمام. هنيجي عند كلمة مولوتوف نطلعها فوق كده ونعمل انها دبل كيت، هنعمل دبل. تمام. وهنيجي عند كلمة مولوتوف العادية وعند الممسحة ونبدأ نمسح النقطة بتاعت مولوتوف. تمام. هنيجي هنا نرجع للشعلة بتاعتنا، نحطها فوق مكان النقطة اللي احنا شلناها بالشكل ده. تمام. تمام. نرجع نكبر الصورة بتاعتنا بالشكل ده تاني.
هنيجي عند حدقها وحليها، ونبدأ نظهر الكلمة ونحولها للون الأبيض زي ما احنا عملنا في الأول في كلمة مولوتوف. تمام. وهنبدأ نصغرها شوية، مش كتير، بالشكل ده. تمام. ونشوف محتاجين نغير فيها ايه. ممكن نغير الفونت كله. نيجي عند الفونت اللي بالعربي، ممكن نخليها بالفونت ده بالشكل ده. هنبدأ هنا نعمل زي ما عملنا فوق كده، نكبر المسافة شوية. طبعا بنكبر المسافة دي ازاي؟ بنيجي عند حرف ال T في الكيبورد وبندوس على شيفت وحرف الت مع بعض، بيبدأ يعني يدينا مسافة كده بالشكل ده. تمام. خلي الحاء 2 مسافتين كبار كده بالشكل ده. هنبدأ نصغرها كده شوية، نبدأ نخليها كده تحت الكلمة بتاعت مولوتوف. ممكن نكبرها حاجة بسيطة في النص زي ما احنا بالشكل ده. ثواني اظبطها. تمام كده. وبكده نبقى احنا يعتبر خلصنا اللوجو بتاعنا بتاع النهاردة. تمام. موضوع بسيط، اهم حاجة الفكرة، والتنفيذ طبعا سهل. الموضوع يعني مش محتاج مجهود كبير ولا اي حاجة. كل اللي علينا بس يعني ممكن نغير الواجهة ديت، الخلفية، ونحاول ان احنا نقدمها للعميل بشكل افضل. اديني دقيقة كده هنزل لكم صورة من على جوجل، واحاول ان انا اوريكم اللي انا قصدي فيه عشان نقدمها للعميل، العميل ينبهر بيها، يكون شكلها حلو وبروفيشنال اكتر. ثواني وهرجع لكم تاني. ورجعت لكم تاني. بصوا هنعمل حاجة حلوة بقى. هنيجي هنا ونبدأ نخليها 16:9 بالشكل ده. تمام. هنبدأ نسحب الصورة التانية كباك جراوند، ننزلها تحت خالص عشان تبقى ورا الكلام، وهنعمل لها بلور، وهنعمل كده بالشكل ده. بصوا كده. هنمسح الإضافات يعني عندنا دي، والكوبي ده احنا مش عايزينه. تمام. نبدأ نعمل كده، صغر الكلمة بتاعت مولوتوف شوية، نجيبها في النص بالشكل ده. تمام. ممكن نقلل الكواليتي بتاعت الباك جراوند شوية، بس طبعا عشان هنا اورنج فهتأثر عليها، فاحنا ممكن نلغي القفل دوت، خليها بلاك. تمام. هنيجي نعمل كده
ودي كده كانت النهاية بتاعت الفيديو بتاع النهاردة. تمام، احنا ضفنا زي ظل كده بسيط عشان يبدأ يبينها بس مش اكتر. تمام، وبس دي كانت الفكرة بتاعت الفيديو بتاع النهاردة، ويا رب يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا. وبس كده، احنا ممكن كمان بقى يعني نخليها more professional ونبدأ ان احنا نعمل كروب اكتر. تمام، بالشكل ده. خليها كده عشان كأنها لمحل، زي برضو ما هي لأنها محل برضو. تمام، ونصغر الكلام شوية ونبدأ نقدمها للعميل كأنها كفر، ك يعني للفيسبوك أو حاجة للبيج اللي هو هيحطها عليها. وبس كده، يا رب يكون الفيديو عجبكم ويا رب تكونوا استفدتوا، واشوفكم في فيديو جاي. سلام.